السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ الله يحميكم ويحمينا ويسعدكم ويسعدنا ويوفقكم ويوفقنا ويشفي مرضاكم ومرضانا، قولوا امين. فهلا نحن رجعنا لكم بحلقة جديدة، انه شو بدي اساوي كفتة باللبن. سهلة كتير، ما بدها شيء. عندي لبنات انا ساويتهم بالبيت والاحلى منهم. حطيناهم بالطنجرة على البارد مع بيضة وثلاث معالق صغار نشا. هلا بخلطهم بالخلاط، وعندي اللحمات هدول الكفتة قليتهم شوية زيت. خلاط الكهرباء عم بخلط اللبنات مع النشا والبيضة على البارد، بعدين بسخن على تحتهم بعد ما يقيم الخلاط طبعا. لا تنسوا الخلاط على نار وسط. بحرك وحطيت لهم معلقة ونص صغار ملح لحتى يسمك اللبن ويسخن. بسقط فيهم الكفتة، وبعدين بالوقت هاد بساوي التومات مع الكزبرات وبقليهم شوية زيت زيتون. سمكوا اللبنات عبيلها على المعلقة صاروا. شايفين شلون اللبن عبيل على المعلقة؟ هلا بسقط فيهم الكفتة شوي شوي 5 دقايق تانيات. بطفي تحتهم، بحط عليه هون الكزبرة والثوم وبدون ملحة طبعا. بنحركها شوي شوي ونطفي تحتها. هاي حطيناها بصحن تقديم، وحطينا له شوية زيت زيتون ونعنع رشيناه. تاكلوا قصريكم وراه. ان شاء الله يعجبكم، تدعونا ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. ودعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب.